قلت لهم فاطمة قدير يمنا احتجي. والله يا عمري دق على امه. هسه شنو راح تجاوبك لو ما تجاوبك؟ تجاوبني يعني شلون؟ تجاوبك ما تعطيك رفض ابد؟ لا ما تعطيني رفض، هي مو هي من تخبر تعطيها رفض ما تقبل. ها فهي ما تقبل، لا انت تنطيها رفض ولا تعطيك رفض. الو، الشخص اللي يسلم عليك. هلو خالة، شلونك؟ شنو اخبارك؟ عرفتيني؟ منو اني؟ عمري والله. شلون عرفتيني خالة؟ حياتي بدون وجهك عمري انت، الله يحفظ لك ابنك ان شاء الله يوم تخرجه. هو قال لي هسه اهلي يدرون بيك انت هنا، فقلت له خابرهم خلي اسلم عليهم. الله يسلمك بعد روحي، ربي يوفقك. فدوى وجهك امي، يحفظ لك ابنك يا رب، كل شيء شرفت بيك. طيته هديه عود خذيها. الله يرضى.